عادة ولما بنكون بنتفرج على فيلم وفي مشهد يجي مش عاجبنا او حاسين ان الفيلم ختم بنهاية مش منطقية، اول حاجة بتيجي في بالنا واكتر جملة احنا اصلا بنستخدمها في الموقف دوت هي اصل المخرج عايز كده. وبنفس الطريقة وبنفس الشكل بالظبط بنعمله لما حد من زمايلنا او اصحابنا يسألنا سؤال او يحاول يلعب معانا لعبة الغاز ويتكلم عن اللغز ويدي معطيات ومستني نتيجة، واحنا نقعد شوية نفكر ما نلاقيش إجابة فنقول له أصل أنت عايز كده، أو أصل أنت اللي معقدها عشان خاطر ما تتحلش. وفي الواقع الطريقة دي سواء استعملناها مع الأفلام أو استعملناها مع زمايلنا فهي في الحالتين ممكن تكون إلى حد ما حاسمة في الموضوع أو منطقية أو نقدر نقفل بيها الكلام. أما في موضوع النهاردة فالأسلوب ده غير مجدي تماما وملوش اي نفع ولا اي قيمة، والحقيقة هو مش هيودي لأي حاجة ولا حتى لأول الشارع، وبالذات في موضوع النهاردة خاصة وانه هيكون فيه مفارقات. اهلا وسهلا بيكم حلقة جديدة مكعب روبيك. النهاردة بنتكلم عن مفارقة هيلبرت، الفندق اللانهائي. وقبل ما نبدأ الموضوع بتاعنا النهاردة خلونا بس نتكلم سريعا عن موضوع المفارقة ذات نفسها. يعني ايه اساسا كلمة مفارقة؟ المفارقة هي عبارة عن بيان من البيانات بالرغم من ان تحليله يبان بشكل ظاهري مبني على مقدمات وحجج منطقية، الا انه في النهاية هيؤدي لتناقض في البيان ذات نفسه، او وبشكل تاني يدينا استنتاج لعبارة غير منطقية يعني اصلا مش موجودة في الطبيعة. وحسب تعريف المفارقة للفيلسوف الانجليزي مارك سينسبري، المفارقة ببساطة هي خاتمة مش مقبولة استمدناها من فرضيات ممكن انها تبان مقبولة من خلال منطق مقبول. يعني الحقيقة الموضوع غريب شوية. اما بالنسبة عن موضوع النهاردة نفسه اللي هو مفارقة هيلبرت، ببساطة مفارقة الفندق اللانهائي هي تجربة فكرية بتصف حالة بتسمى بالغير بديهية او اللا بديهية، ناحية موضوع يبان انه بديهي عن الصيغة الرياضية لا نهاية ومعناها الفلسفي اللي هي المجموعات الغير منتهية. بتوضح المفارقة ان الفندق اللي مليان بعدد لا نهائي من اوض مليانة كلها كاملة يقدر ان هو يشيل عدد اضافي من النزلاء حتى لو كان عددهم غير منتهي، وان حتى عملية استيعاب الفندق لنزلاء تاني ممكن انه يتكرر بعدد نهائي من المرات. واتكلم الرياضياتي الألماني ديفيد هيلبرت صاحب المفارقة عن الفكرة دي في محاضرة اتكلم عنها سنة 1924 واتشهرت لما في كاتب كتب عن الموضوع ده اسمه جورج جاموف في الكتاب بتاعه 1 2 3 ما لا نهاية. أما عن مفهوم وفكرة المفارقة دي ذات نفسها فهي عبارة عن وجود فندق افتراضي بيحتوي على عدد لا نهائي من الغرف مترقمة بأعداد من 1 2 3 ما لا نهاية، كل الأوض مكتملة يعني مفيش أماكن خالص. وممكن أي حد يسمع موضوع زي كده يفكر بهدوء بأن الفندق ما يقدرش يشيل عدد تاني زي الطبيعي. يعني النهاردة أنا لو عندي مكان كله مكتمل يستحيل يتضاف عليه مكان جديد، وطبعا دي طبيعة الحال في وجود عدد محدود زي الحال في عدد محدود من الغرف، وبيتسمى بعلم النفس غير البديهي. طيب دلوقتي احنا بنتكلم في حالتين. الحالة الأولى إن الفندق اللانهائي بتاع هيلبرت اللي بنحكي عنه النهاردة عايزين نفرض إن أنا هدخل عدد محدود من الزباين، يعني نفرض 1 أو 2 أو 3 وهكذا، بس عدد محدود مش الما لا نهاية ذات نفسها. فبنفترض إننا عندنا زبون جديد وصل للفندق، ولأن الفندق فيه عدد لا نهائي أصلا من الغرف نقدر إننا نخلي النزيل بتاع الغرفة 1 يروح لغرفة 2 ونزيل الغرفة 2 يروح لغرفة 3 ونقعد نزق في الزباين وهكذا، ونعمل انزياح للنزلاء بأعداد من اول 2 لما لا نهاية، لان خلاص انا في 1 فضيته وكل مرة افضل افضي في الاوضة رقم 1 تاني. يعني خلينا كده نعتبرها اوضة مسافرين، وبالتالي الزبون الجديد دايما هتكون الغرفة بتاعته رقم 1. وبتكرار العملية هنلاقي مكان العدد بس هيكون محدود من الزباين الجدد مش هيكون لا محدود. طيب في الحالة بتاعت احنا عايزين نضيف عدد لا محدود من الزباين هيكون ايه الحل؟ برضو اتكلم هيلبرت عن الموضوع ده في المحاضرة بتاعته وقدر انه يوضحها بشكل تاني شوية عن الأولى، بحيث قال احنا برضو نقدر نضيف عدد لا نهائي من الزباين عن طريق اننا ننقل النزيل الأوضة رقم 1 لرقم 2، والأوضة رقم 2 ننقل النزيل بتاعها للأوضة رقم 4. وبشكل عام احنا بننقل نزيل الغرفة نون، ونون هنا بترمز لرقم الغرفة، للغرفة 2 نون، يعني 2 مضروبة في رقم الغرفة اللي انا اصلا جبته منها.
فتكون دايما الغرف الفردية فاضية لأي نزيل جديد. وبما ان الفندق اصلا لا نهائي من الغرف، فانا في كل مرة هقدر ان انا انقل الناس اللي موجودة باعداد زوجية، وكل مرة بيفضل الاعداد الفردية اصلا فاضية. وفي كل مرة هقدر ادخل عدد كبير من الزباين يشيل كل الناس اللي موجودة، وفي كل مرة هقدر ان انا اضيف عدد كبير لا نهائي من الزباين. بنفس الطريقة جت مفارقة الحافلات، يعني حافلة وحافلة وحافلة اللي هي أتوبيسات كل منها لا نهائي، وكل واحدة من الحافلات اللانهائية دي بتشيل عدد لا نهائي من الزباين. وبنفس الطريقة اللي اتكلمنا عليها دلوقتي من شوية نقدر اننا ننقل نزيل الأوضة الأولى أو نزيل المقعد 1 للمقعد 2 في المقعد اللي احنا رقمناه حالا دلوقتي، بحيث ركاب الحافلة الأولانية في مفارقة الحافلات دي بيدخلوا على الأوضة أو على المقعد 3 أسنون ونون هنا 1 أو 2 أو 3، وركاب الحافلة التانية بيدخلوا على 5 أسنون بحيث نون برضو 1 أو 2 أو 3. يعني نقدر نقول إن فكرة هيلبرت دي اتعملت النهاردة في أكتر من مفارقة كلهم بيلعبوا على نفس النقطة. أنا معايا عدد لا نهائي عايز أدخله في عدد لا نهائي، أو عدد محدود برضه هيروح لعدد لا نهائي، فالحكاية بتمشي إزاي؟ وفي ملخص الحلقة نقدر نقول إن دايما المفارقات لا تعتمد أبدا على البديهية، وحلها الوحيد هو البعد عن البديهية والاتجاه للخيال العلمي المصاحب لحقائق زي مثلا نسبية أينشتاين أو ميكانيكا الكم في الفيزياء الحديثة. ومعلومة بسيطة كمان في نهاية الحلقة، عدد المفارقات كبير جدا زي مثلا مبدأ برج الحمام أو مفارقة بينوكيو أو مفارقة الجد وغيره. لو حابين اننا نتكلم عن اي مفارقة من دول في حلقات تانية بعد كده، ياريت تسيبولنا تعليقاتكم تحت الفيديو عشان نقدر نعرف هل نكمل في موضوع المفارقات ده بعد كده معين بيركز بس عليها هي ويتعمل له بلاي ليست على القناة، ولا خلاص عادي نكمل في تسلسل الحلقات اللي بالفعل البرنامج مجهزه. ياريت تردوا علينا في الكومنتات، وطبعا ما تنسوش اللايك والشير وتفعلوا زر الجرس عشان توصل لكم حلقاتنا الجديدة في موعدها. مع ألف سلامة.